هضرنا المرة اللي فاتت، هضرنا على مرض السكر، les diabétiques. قلنا ينجموا ياكلوا uniquement العسل المر ولا العسل السدره. نصحح واش قلت، نصحح. كل عسل اللي مريض بالسكر، كل عسل ممنوع، ممنوع الا كي يسخف العبد. هذه ما قلتهاش، كي يسخف ياكل العسل السدرة. لماذا؟ لان الفركتوز طالع والجلوكوز هابط. زين نعاود، كي يسخف فقط. العسل المر، العسل المر العكس، عنده الجلوكوز تاعو طالع والفركتوز هابط، هذا ممنوع. مش كي عاد مر تروح تاكلو تقول له ما فيهش الجلوكوز، هذا خطا خطا خطا. دير التعييرات نتاعو وتشوف الجلوكوز طالع والفركتوز هابط، ممنوع تاكل العسل المر الا العسل السدر كي تسخف فقط. voilà، شكرا.